بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، أن تفرج عني كل ضيق وهم، وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل لي أموري كلها، واكفني شر ما همني وأغزمني، وارزقني من حيث لا أحتسب. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، أن تفرج عني كل ضيق وهم، وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل لي أموري كلها، واكفني شر ما همني وأغزمني، وارزقني من حيث لا أحتسب. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، أن تفرج عني كل ضيق وهم، وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل لي أموري كلها، واكفني شر ما همني وأغزمني، وارزقني من حيث لا أحتسب. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين،
فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير. يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، أن تفرج عني كل ضيق وهم، وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني، وارزقني من حيث لا أحتسب. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير. يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، أن تفرج عني كل ضيق وهم، وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني، وارزقني من حيث لا أحتسب. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير. يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، أن تفرج عني كل ضيق وهم، وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت
وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني وارزقني من حيث لا أحتسب رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تفرج عني كل ضيق وهم وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني وارزقني من حيث لا أحتسب رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تفرج عني كل ضيق وهم وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني وارزقني من حيث لا أحتسب رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين آمين. اللهم إني
أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تفرج عني كل ضيق وهم وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني وارزقني من حيث لا أحتسب رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تفرج عني كل ضيق وهم وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني وارزقني من حيث لا أحتسب رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تفرج عني كل ضيق وهم وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني وارزقني من حيث لا أحتسب رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تفرج عني كل ضيق وهم وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني وارزقني من حيث لا أحتسب. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تفرج عني كل ضيق وهم وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني وارزقني من حيث لا أحتسب. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تفرج عني كل ضيق وهم وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وارزقني من حيث لا أحتسب. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تفرج عني كل ضيق وهم وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني
وارزقني من حيث لا أحتسب رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تفرج عني كل ضيق وهم وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني وارزقني من حيث لا أحتسب رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تفرج عني كل ضيق وهم وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني وارزقني من حيث لا أحتسب رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أن تفرج عني كل ضيق وهم وأن تحل لي جميع مشاكلي يا أرحم الراحمين.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فسهل لي أموري كلها واكفني شر ما همني وأغزمني وارزقني من حيث لا أحتسب رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فافتح لي أبواب رحمتك ويسر لي كل عسير يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين آمين.